السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نزلت هذا الفيديو. شوف هذا الفيديو أول اللي نزلته أنا. هذا الفيديو اللي المصري يتكلم عنه. هذا الفيديو طلع عبر التواصل الاجتماعي أكثر من 20 مليون مشاهدة بالتويتر وبالفيسبوك وبالانستغرام وبالتيك توك. طلع أكثر من 20 مليون مشاهدة وأخذوا المشاهير ونزلوا الفيديو. أيضا نزلت فيديو بسبب إن يعني على المصريين إن إذا في أي محل وفي مصري بالإدارة مصرية لا تشتغل. إذا في محل وفي إدارة مصرية لا تشتغل اهرب. هذا الفيديو دي نزلته أنا صح إن أنا أعتذر للمصريين الأشقاء المصريين فوق العين والرأس. أنا نزلت فيديو هذا ليش؟ نزلته بس الكلام حقي إنه يتعمم على المصريين كامل، بس نيتي أنا مو تعميم، أنا نيتي للبعض. في بعض ناس مصريين والله إنك تحطها فوق راسك بحذائك، والله في ناس والله تحطها تحت وتدعس. مع احترامي للمصريين أنا فوق عيني وراسي. كلام واحد بالواقع، مو أنا بس. شوف التعليقات، أكثر التعليقات إيجابية من جميع العرب، حتى المصريين أكثرهم قالوا والله إن كلامك صح. أقسم بالله شوف هذا اللي نزل عليه الفيديو قال والله إنه صح. أنا مصري وما ظلمت من المصريين. فلذلك أنا أعتذر للشعب المصري احتراما لأشقائنا. ليس خوف ولا بس أنا أعتذر حاجة عممت، أعتذر غصبا عني من هنا، أعتذر صميم. ناس في ناس محترمين والله العظيم في ناس جاوني لعندي للمحل إن أنا استغرب، قال لي يا أخي كلام محترم جدا، ليش وليه تعمم أصابعك ما يستوي صح. هذا غلطي، أنا أعتذر لكل مصري شريف. أنا فقراشة وأعتذر للحكومة والمملكة العربية السعودية لأن ممنوع العنصرة. السؤال الثاني، هذا الفيديو سابقا ما نزل القرار على ممنوع أي واحد يتعنصر بالجوالات ومدري إيش وهذا إلا من بعد، فأنا أتكلم عن السابق. تمام. السؤال الثاني، وهنا شعب مصر هنا المهم على كل والحساب حقي يتغير أكثر بلاغة هذا. الحين هذا الحساب الجديد شكرا لمن أضاف. لا انتوا يا جماعة ونبدأ. السلام عليكم. هذا